السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ اليوم فيديو جديدة غادي تكون فيها جولة في هذا المحل ديال الطلامط، كذلك غادي ندير لكم جولة في الصالون ديال ماما وفي le séjour ديال واحد الصديقة ديالي. هنا راه جيت لهذا المحل عند السيد اللي كيصايب لي الطليمطات للصالون، وقلت منها نصور لكم هكا غير تشوفوا شي موديلات اللي عنده المبرة، عنده l'antitache بجميع الانواع والاثمنه ديالو. اثمنه عنده صراحة مناسبة البنات، عنده البروكار، عنده المطروز. راه هاد la vidéo كنت صورتها هادي شحال، اما مؤخرا راه دخل موديلات اخرين حسن وحسن. عنده هاد المبره هادي اللي كتمشي مع طلامط ديال المطروز، وهذا عنده واحد ال qualité moyenne، الثمن ديالها مرفق وكتطلع لكم رخيصة في التفريشه ديالكم. هي بعدا اللي خدمت منها، وهي هذه la boutique، boutique السعادة، والسيد سميتو حافظ. بالنسبة للصالون ديالي انا مازال ما وجدتش 100%، حيت مازال خاصني la nappe وهذا، على داكشي ما بغيتش نصور لكم، ما بغيتش نحرق لكم les étapes. عنده كذلك هذا ال délavé، الشكيلات كاملين والالوان كاملين، المطروز، البروكار. مهم انا اللي كيهمني وهو الكلمة، ان الخياط اللي نخيط عنده تكون عنده الكلمة ويكون مساعف وتكون الخدمة ديالو متقونه. هذه اهم حاجة، لانه انا راه وقع لي واحد المشكل كبير في الطلامط ديالي. كنت خيطت عند واحد السيد اخر وما دارليش داكشي اللي بغيت، ماشي داكشي اللي تفاهمنا عليه، فاضطريت انني نعاود الخدمة من جديد عند حافظ. جيت عنده باش يدير لي modification للطلامط، وراه تقريبا فتحوهم كاملين، يعني الخدمة تعاودت كلها. مازال ان شاء الله نهار ندير لكم جولة في الصالون غادي نقول لكم الاخطاء ونقول لكم شي حويجات باش هكا ما توقعوش في نفس الخطا اللي انا وقعت فيه. بالنسبة للمحل ديال حفيظ راه جاي لداخل في سوق مليليه، في دوك الدروبه اللي كيبيعوا فيهم الطلامط. في بعدا سوق مليليه شوية كتلقاي الاثمنه مرفقه، ولا يعني وراه كاين موديلات على برا يعني غاليين بزاف، ولكن كل واحد كيمشي على حساب جهده. يعني اللي بغى هكا موديلات شوية مرفقين في الاثمنه، بروكار شوية رخيص وهذا، يعني بغى يطلع واحد الصالون بثمن مناسب، عليكم بسوق مليليه. فيه الدراري هكا كيخدموا مزيان، كيجيبوا موديلات زوينين. دوك السفيفات اللي وريتكم راه خدمت منهم les petits coussins، ال délavé كذلك تا هو خدمت منه. بالنسبة للطلمات ديالي هو هذا البنات، راه غير الوسيدات ديالو هادو. صافي قلت لكم راه غادي يحلهم وغادي يعاود لهم الخياطة. اصلا حتى الوسايد جاوني كبار، دار ليا الوسايد ديال الميط، وانا صراحة وسايد ديال الميط كيجيو خشانين بزاف، فغادي ينقص لي منهم وغادي يحيد لي هاد الجناب يبدلهم لي. المهم بزاف بزاف ديال les modifications اللي دارهم لي حافظ. المهم راه جيت هنايا عند ماما باش نصور لكم الصالون. بعد ما ساليت ديك الجولة في داك المحل، جيت للصالون ديال ماما، بغيت ندير لكم فيه هكا واحد الجولة، حيت بزاف ديال البنات اللي كانوا شافوه فاش درت الفيديو ديال البيفي ديال la naissance ديال بنت خويا، كان اثار الانتباه ديالهم وقالوا لي ورينا الصالون ديال ماماك، وها انا اليوم كنلبي الرغبة ديالكم. بالنسبة للصالون ديال ماما البنات، صالون اللي عادي بلدي 100%. راه هاد الصالون هذا راه عنده دابا شي 9 سنين او 10 سنين، وباقي في الرونق ديالو، باقي في الهمه ديالو، باقي في le charme ديالو. بالنسبة للسدادر دايرة هاد السدادر هادو، وبالنسبة للطلامط دايرة هادو، راه عقلتو عليهم، راه كانوا خرجوا هادي شحال من عام، كانوا دارجين على الموطه. بالنسبة للخياطه شوفوا دايرة هاد الخياطة هادي بالهدوب، لا في هاد الوسيدات اللي كيجيو في الجناب، ولا كذلك في هاد الوسايد هادو. شوفوا الخياطة كي دايرة، شوفوا الاتقان البنات، عرفتوا شي حاجة اللي ما كتموتش، ما كديموداش. شوفوا عرفتوا هذا راه يبقى سنين والسنين ويبقى في le charme ديالك كيف ما كنقولوا. شوفوا كي داير داك التشباك، كي دايرة الخياطة، la finition. بالنسبة للصالون ديال ماما دايرة له الزليج البلدي البنات، الزليج البلدي، وحتى ال plafond جايب النقش البلدي. ها نتوما دابا غادي تشوفوه معايا، هو هذا النقش البلدي مع هكا ديك la touche هكا بداك le marron clair. وبالنسبة للتريات دايرة هذوك التريات راه حتى هما كانت شراتهم الله اعلم 800 درهم الوحدة. المهم انا راه الاثمنه ما عقلاش، حيت كما قلت لكم هذه سنين، ولكن الحاجة اللي عقلت عليها راه غادي نقولها لكم. ولكن تبارك الله زعما صالون اللي كبير بزاف. هي عمرها زعما ما بدلاتو، يعني ملي دارتو ما بدلاتوش، حيت عرفتو فاش كيكون الصالون كبير فيه السدادر تبارك الله بزاف، وهذا راه فاش كتجي تبدلي راه ميزانية كبيرة. دايرة اللحوف راه كانوا هاد شحال من عام وهما زعما كانوا موضة اللحوف، وباقيه محتفظة بهم وباقيين عندها جداد. دارت هاد اللحوف ديال الغرزه وجاو مواتين بزاف للطلامط. la couleur كيف ما كتشوفوا grenat عندها واحد le charme، حتى هي ما كديموداش هاد la couleur. كتعطي واحد الاضاءة للصالونات غزاله. كذلك les nappes، دايرة هادوك les nappes لتحت فيهم ديك الطريزه، وفوقهم دوك les nappes من الفوق ديال الشبكة مشبكين. حاطه هاد مبخره هادي هنايا. وبالنسبة للزربيه كيف ما شفتوها، زربيه اللي بلديه حتى هي ماشية مع نفس les couleurs. حاطه le coin هنايا، حاطه فيه هاد الديكورات وديك المرآة هكا كبيره. كنت اقترحت عليها انها تعلقها ولكن ما بغاتش، قالت خلي غير خليها زعما تما. المهم صالون اللي عنده شحال من عام البنات، الوسيدات عاديين ماشي دوك الطوال العراض، الوسيدات ديال 50، وشوفوا كيفاش باقي نقي وزوين. ديما الحاجة البلدية البنات ما كتموتش في اي حاجه، الحاجة البلدية كتبقى عندها le charme ولو ان يدوز عليها 20 عام. بالنسبة للخاميات او الحجوب، دايرة غير حجاب واحد في كل سرجم، حيت في الاول كانت دايرة داك الحجاب فوق حجاب، كانت دايرة داك style ديال l'organza، مع كانت ديك الساعة l'organza وفوقها الشبكة ولا شي حاجة بحال هكا، ولكن حيداتهم، مع انها دايرة دوك العمايد ديال الحجوب ديال زوج، ولكن حيداتهم طلعوا ليها في راسها. من واحد الناحية كانوا كيجيوها صعاب انها تحيدهم وتصبنهم وترجعهم، من ناحية اخرى فضلات انها دير غير هذا جاي هكا مطروز وبوحدو، يعني عاطي le charme ديالو. هي ديما كتقول لي داك حجاب فوق حجاب كيجيب لله بحال راه معلقه تكشيطه. المهم هو هذا الذوق ديالها والاذواق لا تناقش، ولكن حتى هكا راهم جايين زوينين. وصافي كيف ما قلت لكم، وهذيك الايه القرانية اللي معلقه تما في الوسط. زعما صراحة ما الصالون ديال ماما تبارك الله ما شاء الله، واخا عنده سنين اللي كيجي كيعجبو. انا كل مرة كندخل له سبحان الله كيجيني يعني فيه واحد الاضاءة وعنده واحد le charme، حيت شوفوا الطليمطات غاديين في داك الزواقه ديالهم، ونفس الزواقه كاينه في الوسايد، ما كاينش دوك التقاطع اللي دابا كنشوفوهم في الوسايد، وهذا يعني النص في شكل، النص uni والنص مزواق، وكتلقى يعني بزاف بزاف ديال les détails. وهذه دايرة هادي هنايا ودايره فيها الديكورات هكا ديالها، والمهم الاشياء هكا اللي عندها هاد valeur حاطاها هنايا لداخل. وصافي هادشي اللي كاين البنات. نتمنى ان الصالون ديال ماما يكون نال الاعجاب ديالكم. خليو تعليقات زوينين، راه ماما غادي تقرا التعليقات ديالكم وتشوف الانطباع ديالكم على الصالون ديالها. هي الحمد لله عاجبها وعلى ذوقها وما كتفكرش انها تبدلو. وهادشي اللي كاين البنات، نتمنى ان الصالون يكون نال الاعجاب ديالكم. المهم البنات كنعتذر على الصوت ديالي حيت راني مريضه، فيا la grippe، الكحه، يعني ما شكيت عليكم. هاد الايام راه كاع الناس راه مريضه وراه كدور واحد الموجه ديال la grippe، فاللهم لك الحمد، الله يشفي الجميع. وهنا دزت مباشرة نوريكم ال séjour ديال صاحبتي. هاد الصديقة هاد ديالي عندها واحد القناة ديال اليوتيوب، الاسم ديالها فوزيه بيوتي هوم. غادي نخلي لكم ال lien ديال القناة في صندوق الوصف وكذلك ديال الفيديو اللي غادي تعطيكم فيه جميع التفاصيل على هاد le séjour. كنت طلبتها انني نحط هاد le séjour ديالها في القناة ديالي وقالت لي ماشي مشكل، بغيتكم هكا تشوفوه حيت عجبني، انا عجبوني اللوينات اللي مدخله عليه، جاي مبهج، شي حاجة ديال الموضة، مدخله هاد اللون هذا مع داك الصفر مع المهم شي حاجة اللي زوينة بزاف، وممكن انها غير بدوك les coussins تبدلهم دير لوينات اخرين فغادي تبدل النظره. يعني فاش كيكون واحد la couleur اللي standard، couleur اللي ماشي صعيب انك تبدلي فيها، فديما كيكون عندك un large choix. بالنسبة لهاد القناة ديال الاخت فوزيه، قناة اللي زوينه، دخلوا عندها. شجعوها، قولوا لها انا من طرف هاجر، غادي تفرح بزاف بزاف. حاطه هاد الطابله هنايا فوقها داك le plateau به بالمبخره ديالو، غزال عجبني حمقني. راه كنت انا في خاطري نشري شي بلاطو بحال هكا بالمبخره ديالو، وهذا يعني يكون complet. كنت سولتهم صراحة جاني شوية الثمن ديالو مرتفع في هاد الساعة، ولكن من بعد ان شاء الله. كان هذا هو le séjour، متول زوين حلو، التفاصيل ديالو زوينة. كنقولها من هذا المنبر بصحتك وراحتك اختي فوزيه، تهناي بيه وتفرحي به ان شاء الله. وهنا البنات كنبغي نستغل الفرصة باش نشكر كاع اللي كيخليو لي تعليقات زوينة، تعليقات مشجعه، المشتركات الجداد اللي دخلوا معنا. كنقول لكم مرحبا بكم، شكرا بزاف على التشجيع ديالكم. دائما كنفرح فاش كنلقى تشجيع وتعليق اللي هو ايجابي. بالنسبة لهذا الفيديو ديال اليوم انا درتها لكم، يعني كنت باغية نصور لكم صراحة روتين، ولكن الظروف زعما صحية ما قدرتش، فقلت غادي نحط لكم بعدا هذا الفيديو باش هكا ما نغبرش عليكم وما نطولش عليكم في القناة. هنا غادي نخليكم البنات، نتمنى ان la vidéo ديال اليوم تكون عجباتكم وكانت خفيفة على قلوبكم. كنشكركم بزاف بزاف، وكنضرب لكم موعد في فيديو اخرى ان شاء الله، ومع السلامة. كانت معكم هاجر من قناة عالم هاجر مجدوبي.